السلام عليكم. اليوم معكم شهيوة رشا، جيناكم بوصفة من وصفاتي ال sablé بال vanille ناجح 100%، ونتمنىكم تجربوه، وإلا عجبكم بارطاجيوه مع الأصدقاء، ديروا لي j'aime وتابوناو في ال page ديالي. نبداو بالمقادير ان شاء الله. 125 غرام ديال الزبده، كاس ديال العنبه ديال السكر صقيل، ربع كاس ديال الزيت العنبه، شوية vanille، بيضه، قريصات الملح، طحين حسب الخليط. نبداو ان شاء الله. كنزيدو كاس السكر، كنديرو ربع كاس ديال الزيت، كنزيدو قريصه الملح، كنزيدو بيضه، كنزيدو vanille، كنضربوه مزيان بحال هكا هكا، وكنبقاو نزيدو الطحين تدريجيا. ها العجينة ديالنا تجمعات، ها ملي كنخشي صبعي ما كيلصقش. دابا نخليوها ترتاح ومن بعد نخدمو بها، ما تكرهوش تخليوها ليلة كاملة احسن. حنا كنطلقوا الصابلي دابا. من بعد ما كملنا الطاوه ان شاء الله غادي ندخلوها، تكون كتمشي على الفران قبل، من غادي ندخلها غادي نقص عليه، وعينيكم عليه ما تغفلوش عليه. نتلاقاو ان شاء الله في طبق التقديم. ها الصابلي ديالنا من بعد ما طاب، ها نتوما شوفوا اللون.